السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معانا فيديو جديد عن الكحة للحامل في الشهر الثاني. متى يجب أن أقلق من السعال أو الكحة؟ وهل الكحة تؤدي إلى نزول ماء الجنين؟ تعد الكحة أو السعال من الأعراض الشائعة التي قد تصيب المرأة الحامل في أي مرحلة من الحمل، بما في ذلك الشهر الثاني. ومع أن الكحة بحد ذاتها ليست خطيرة دائما، فإن الحامل قد تشعر بالقلق من تأثيرها على الجنين، أو تخشى أن تؤدي لمضاعفات مثل نزول ماء الجنين أو الإجهاض. أولا، أسباب الكحة أثناء الحمل في الشهر الثاني. السعال أو الكحة في بداية الحمل قد يكون ناتج عن عدوى فيروسية مثل نزلات البرد أو الإنفلونزا، حساسية موسمية أو بيئية، ارتجاع المريء والذي تزداد حدته خلال الحمل بسبب التغيرات الهرمونية، وضعف المناعة لدى الحامل ما يجعلها أكثر عرضة للإصابة بالالتهابات في الجهاز التنفسي. ثانيا، متى يجب أن أقلق بشأن الكحة أثناء الحمل؟ معظم حالات الكحة تكون خفيفة ومؤقتة ولا تشكل خطرا على الجنين، ومع ذلك ينصح باستشارة الطبيبة إذا كانت الكحة مستمرة لأكثر من أسبوعين، أو مصحوبة بارتفاع في درجة الحرارة أو ضيق في التنفس، أو تترافق مع بلغم أصفر أو أخضر أو دموي، أو تؤثر على النوم أو تسبب في ألم في البطن أو الصدر. ثالثا، هل الكحة تؤدي إلى نزول ماء الجنين أو الإجهاض؟ لا، الكحة العادية لا تسبب نزول ماء الجنين ولا تؤدي إلى الإجهاض بإذن الله. الجنين يكون في هذه المرحلة محميا داخل الرحم، محاطا بكيس الحمل والسائل الأمنيوسي، والكحة لا تؤثر على هذه الطبقات الواقية. لكن في حالات نادرة جدا، الكحة الشديدة والمستمرة والمصحوبة بتشنجات عنيفة في البطن قد تسبب ضغطا إضافيا على الرحم، لذلك يجب مراقبة الحالة وعدم تجاهل الأعراض المزعجة. رابعا، نصائح للتخفيف من الكحة للحامل: شرب السوائل الدافئة مثل الزنجبيل والعسل بعد استشارة الطبيبة، وتجنب الهواء الجاف والمحفزات مثل الغبار والعطور، واستخدام مرطبات الهواء في الغرفة، والحصول على راحة كافية لتقوية المناعة، واستشارة الطبيبة قبل استخدام أي دواء أو شراب للكحة. وخلاصة الفيديو: الكحة في الشهر الثاني من الحمل غالبا ما تكون غير مقلقة ولا تؤثر على الجنين بشكل مباشر، ولكن يجب الانتباه لشدتها ومدى استمرارها. وفي حال ظهور أعراض مقلقة يفضل مراجعة الطبيبة لتحديد السبب والعلاج الآمن بإذن الله. في نهاية الفيديو ننوه أن المعلومات المذكورة في هذا الفيديو لا تغني أبدا عن زيارة الطبيبة. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعمونا بلايك وكومنت، وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، وتشتركوا معنا في القناة، وتنتظروا مننا كل جديد في قناتكم قناة الصحة والمطبخ.